السلام عليكم. السلام. كي راك داير؟ اه يا اخي. ça va شويه؟ علامه. من بلعباس ياك؟ بلعباس واه. صح، بين نسقسيك، الطابله تاعك الله يبارك فيها كاع انواع مكسرات، حلويات. كل شيء. الله يبارك. الله يبارك فيك. صح، بين نسقسيك، كيفاش جاتك l'idée دير هذه الطابله؟ حلا غالب تحت لك idée باش دير هذه الطابله. يعني ظروف هي اللي خلاتك تشغل مخك. هي تشغل مخك، تاكل منها، تشرب منها. احكي لي الصعوبات اللي تلاقيتهم باش بديت، يعني الصعوبات كيفاش بديت، est-ce que بديت direct، est-ce que لقيت ناس داروا لي هاك وهاك، عطاوني. يعني ناس عاونوك، عطاوك مكتوب. عطاوني مكتوب وراني نخدم به وما اجروا وانا راني ناجر. شو تقول لهم من هذا المنبر، اللهم يشوفوا فيك؟ ها شا غادي نقول لهم؟ اللي يجي عندنا مرحبا به. الله يحفظك. آه. صح، راك شايف les vidéos تاعي ولا jamais؟ لا، jamais. صح، غادي نطرح عليك بعض الاسئله. انا نسقسي، ندور في الشوارع، نسقسي الناس ونحط les vidéos في les réseaux sociaux، في المواقع التواصل الاجتماعي. غادي نسقسيك بعض الاسئله بمناسبه دخول رمضان الكريم. ان شاء الله يدخل علينا بالعز، والشعب الجزائري تاني يدخل عليه كاع بالعز وبالراحه والهنا. ان شاء الله. ان شاء الله. تقد تمد لي اركان الاسلام؟ كيف اركان الاسلام؟ اركان الاسلام. كيفاش؟ نعاونك بوحده. وعاوني بوحده، إيه، تعاوني بوحده. الصلاه. الصلاة لابد، فرض بلا رمضان، لابد الصلاة أول حاجة. السؤال لاش الصلاه هي ركن من اركان الاسلام. الحاجة الأولى اللي تسأل عليها اليوم القيامة الصلاة، هذه باينة، هاي هذه كاع ما نشردوش منها، هذه الأولى. صح، كاين صلاه، كاين صوم رمضان. رمضان. زيد. والزكاة. وزيد. ولا صوم رمضان والزكاة والصلاة والتالي والله لا. حج بيتي. حج البيت الأقصى. جماعه كاع في les commentaires كاع تقولوا لي اركان الاسلام. صح، بكل صراحه، est-ce que راك تصلي؟ خويا ما كتبش على روحي، ما ماشي نصلي. يعني راك متهاون. ماشي متهاون، كل يوم نقول يوم، كل يوم نقول يوم ما. خوتي ادعوا له ان شاء الله يا ربي تبته في صلاته. امين امين. و ça fait plaisir هكا نتصادفوا مع ناس ويعني. ونجيك حاجه، عندي من الصغير حتى الكبير كاع يصلوا. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. ان شاء الله هما يعاونوك بالدعاء. الدعاء. والناس كاع هم يتفرجوا يعاونوك بالدعاء والصلاه. لا، الصلاه الله. هي كلشي. هي انت بروحك كلشي، قلتها. هي كلشي، هي كلشي. تقول اي واحد راه باغي يبدا بحاجه قليله في هكا في كاج. يدي courage. يدير القلب. اه، يدي القلب. الله يحفظك mon frère. شو تقول لهم كلمه بمناسبه دخول رمضان؟ بالصحة والهنا. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي هذا رمضان يفوت يجعل عليك القبول وصاي. ان شاء الله يفوت عليك اجمل رمضان. ان شاء الله يا الله ربي. يحفظك ويكبر رزقك ان شاء الله. امين. شكرا.